انت متخيل ان في حضارة كاملة اللي اختفت من غير اي تفسير؟ مباني ضخمة، معابد عملاقة، علوم متقدمة، وكل ده راح في لمح البصر. حضارة المايا كانت واحدة من أعظم الحضارات في التاريخ، لكن السؤال اللي محدش عارف إجابته لحد النهاردة، إيه اللي حصل لهم؟ وإزاي اختفوا فجأة؟ قبل ما نبدأ، حابب أعرفكم إن الفيديو ده مبني على طلب من أحد المتابعين اللي اقترح نتكلم عن حضارة المايا، وفعلا بدأت أبحث في الموضوع وهحكي ليكم بأسلوب مشوق. وإنتوا لو عندكم أي موضوع حابين نتكلم عنه اكتبوه في الكومنتات، ويمكن يكون الفيديو الجاي عن فكرتكم. وبس كده، يلا نبدأ الفيديو. حضارة المايا واحدة من أعظم الحضارات اللي عرفها التاريخ. شعبها كان متقدم جدا، سواء كان في الفلك أو الهندسة أو الرياضيات. الناس دي وسابقوا زمانهم بكتير، بنوا معابد ضخمة وطوروا تقويم دقيق جدا. لكن رغم عظمتهم، الحضارة دي اختفت فجأة من غير أي تفسير واضح. إزاي حضارة بالقوة دي تنهار؟ هل بسبب الجفاف، ولا بسبب الحروب، ولا في سر تاني منعرفش عنه حاجة؟ لما نيجي نتكلم عن حضارة المايا، أول حاجة لازم نعرفها هي مكانهم والزمن اللي كانوا موجودين فيه. حضارة المايا ظهرت في قلب أمريكا الوسطى، في أماكن زي المكسيك، جواتيمالا، بيلايز، هندوراس، والسلفادور. المناطق دي كانت مليانة غابات كثيفة وأنهار متشابكة، وده خلق تحديات كبيرة للحضارة. لكن شعب المايا ما استسلمش للتحديات دي، بالعكس استغلوا البيئة لصالحهم وبدأوا يبنوا واحدة من أعظم الحضارات في العالم القديم. أول دليل على وجود المايا بيرجع لسنة 2000 قبل الميلاد. في الوقت ده كانوا مجرد قرى صغيرة بتعتمد على الزراعة كعامل أساسي، لكن مع مرور الوقت القرى دي اتحولت لمدن ضخمة وبقت مركز الحضارة في المنطقة. ومع حلول الفترة الكلاسيكية، المايا وصلوا لقمة مجدهم. المدن العظيمة زي تيكال، كوبان، وتشيتشن إتزا كانت دليل واضح على عظمتهم. المدن دي كانت عبارة عن ممالك مستقلة، وكل مدينة كان ليها ملك ونظام سياسي خاص بيها، والحكام كانوا بيعتبروا نفسهم ممثلين عن الآلهة، وده كان بيخلي مكانتهم عالية جدا في المجتمع. لكن اللي كان بيميز المايا بجد ما كانش مجرد المدن الضخمة أو المعابد العالية، كانوا مميزين جدا في العلم والابتكار. المايا كانوا عباقرة في كل حاجة تقريبا. مثلا لما تبص على المباني بتاعتهم هتلاقيها مش مجرد مباني ضخمة، لكنها معابد ومراصد فلكية مصممة بدقة مذهلة. يعني المعبد الواحد كان بيشتغل كأنه مركز ديني ومركز علمي في نفس الوقت. وفي الوقت اللي حضارات تانية كانت بتتعلم ازاي تبني مباني متماسكة، المايا كانوا بيستخدموا الهندسة بطريقة عبقرية. معابدهم كانت مصممة بحيث تقدر تراقب حركة الشمس والقمر والكواكب، زي مثلا معبد كوكب الزهرة في مدينة تشيتشن إيتزا اللي كان بيتابع حركة كوكب الزهرة بدقة مبهرة. وده دليل على إنهم كانوا عندهم فهم عميق للفلك والرياضيات. أما على الجانب الاجتماعي، فمجتمع المايا كان متقسم لطبقات واضحة. في القمة كان الملوك والكهنة، واللي كانوا بيعيشوا في القصور الضخمة وبيحكموا الشعب. الكهنة كانوا ليهم دور مهم جدا، مش بس لأنهم كانوا بيقدموا الطقوس الدينية، لكن كمان لأنهم كانوا مسؤولين عن دراسة الفلك والطقس. تحتهم كان في التجار والحرفيين اللي كانوا بيتاجروا بالكاكاو والملابس المصنوعة يدويا. وأخيرا الفلاحين كانوا بيشكلوا أغلب السكان وبيشتغلوا في الزراعة علشان يوفروا الأكل للمجتمع كله. وبما إننا بنتكلم عن مجتمع معقد زي ده، فالمايا كان عندهم نظام كتابة متطور جدا، وإيه اللي بيعتبر واحد من أعظم إنجازاتهم. اللغة اللي كانوا بيستخدموها معروفة بالهيروغليفية المايوية، وكانت عبارة عن رموز بتعبر عن كلمات وأصوات. الكتابة دي كانت بتستخدم لتسجيل التاريخ، الطقوس الدينية، وحتى أساطيرهم. لكن للأسف لما وصل الإسبان للمنطقة دمروا معظم الكتب بتاعت المايا بحجة إنها وثائق وثنية. النهاردة لسه معانا شوية نصوص محدودة جدا بنحاول نفك رموزها عشان نفهم أكتر عن الحضارة دي. المايا كانوا بيعبدوا آلهة كتير، كل إله ليه دور محدد، زي إله الشمس، إله المطر، وإله الزرع. كانوا بيعتقدوا إن الآلهة هي اللي بتحدد مصيرهم، عشان كده كانوا بيقدموا قرابين باستمرار لإرضاء الآلهة دي. والقرابين دي ما كانتش دايما أكل أو مشغولات، أحيانا كانوا بيقدموا بشر كقرابين. الحاكم كان بيشارك في الطقوس دي بنفسه، لأنه كان بيعتبر نفسه الوسيط بين الآلهة والبشر. لكن الحياة عند المايا ما كانتش كلها شغل وعبادة،
كان عندهم رياضة مشهورة اسمها بوك تاك. الرياضة دي كانت أشبه بلعبة كرة، لكن الكرة نفسها كانت مصنوعة من المطاط وكانت تقيلة جدا. اللاعب كان لازم يستخدم جسمه لتحريك الكرة من غير ما يلمسها بإيديه، ويحاول يدخلها في حلقة حجرية مرتفعة. اللعبة ما كانتش مجرد ترفيه، لكنها كانت مرتبطة بالدين، وكانت بتتم في ساحات مخصصة داخل المعابد. اللي بيخسر في اللعبة دي كان بيتقدم كقربان للآلهة. رغم كل الإنجازات العظيمة اللي قدمتها حضارة المايا، لغز اختفائهم فجأة فضل واحد من أكبر الأسرار في التاريخ. تخيل معايا كده، حضارة كاملة مليانة مدن ضخمة ومعابد عظيمة فجأة بتختفي، والمدن بتتحول لأطلال وسط الغابات. العلماء حاولوا يفسروا اللغز ده من سنين، وظهرت نظريات كتير، لكن لحد النهاردة مفيش إجابة مؤكدة. في دراسات علمية حديثة على عينات من التربة في مناطق المايا أظهرت إن في فترة معينة بين القرنين الثامن والعاشر الميلادي حصلت موجة جفاف شديدة جدا استمرت لسنين. الجفاف ده كان مدمر لأنه أثر على الزراعة اللي كانت العمود الفقري للحضارة. الناس عانوا من الجوع، ومع الوقت بدأوا يسيبوا المدن بحثا عن أماكن تانية فيها مياه وأراضي خصبة. مدن المايا كانت مستقلة، وكل مدينة كانت بتشتغل كأنها دولة لوحدها بتحكمها عيلة ملكية. لكن النظام ده كان ليه عيوب كبيرة. المنافسة بين المدن كانت قوية جدا، وده أدى لاندلاع حروب مستمرة بينهم. الحروب دي استنزفت الموارد وخلت المدن تنهار واحدة ورا التانية. كمان في بعض الأحيان المدن اللي انتصرت كانت بتستعبد سكان المدن التانية، وده خلى عدد السكان يقل بشكل كبير. في علماء بيعتقدوا إن السبب الحقيقي لاختفاء المايا هو مشاكل داخلية. الحكام والطبقة العليا كانوا بيعيشوا حياة مترفة جدا، وبيفرضوا ضرائب عالية على الناس. في وقت الأزمات زي الجفاف أو الحروب، الشعب بدأ يتمرد على الحكام. الثورات دي ممكن تكون خلت الناس يسيبوا المدن الكبيرة ويعيشوا في قرى بسيطة بعيد عن سيطرة الحكام. الغابات في مناطق المايا كانت جزء كبير من حياتهم، لكنها كمان كانت خطر مستمر. لما المدن انهارت واتثابت، الغابات بدأت تغطيها بسرعة. ده مش بس أخفى أثرهم، لكنه كمان كان سبب في صعوبة عودة السكان مرة تانية للمناطق دي بسبب الكثافة الشديدة للغابات وانتشار الأمراض فيها. لكن اللي بيزود الغموض أكتر هو إن المايا ما اختفوش تماما. الحضارة الكبيرة انهارت، لكن الشعب نفسه مازال موجود. في مجتمعات من نسل المايا عايشة لحد النهاردة في مناطق أمريكا الوسطى، بيتكلموا نفس اللغة وبيمارسوا بعض تقاليد أجدادهم. وبالرغم من اختفاء حضارة المايا كقوة عظيمة، إرثهم لسه باقي وموجود حوالينا. الآثار اللي سابوها بتشهد على عبقريتهم وإبداعهم. المايا بنوا معابد ضخمة ومعقدة زي تشيتشن إيتزا اللي بيعتبر واحد من عجائب الدنيا السبع الجديدة، وتيكل اللي كان في يوم من الأيام مركز سياسي وديني ضخم. المعابد دي مش مجرد مباني، لكنها كمان دليل على فهمهم العميق للهندسة والرياضيات، لأنهم قدروا يبنوها بدقة مذهلة تتماشى مع حركة الشمس والكواكب. لكن إرث المايا مش متوقف على المباني بس. الكتابات اللي محفورة على الجدران أو في كتبهم القديمة اللي اسمها الكودكس بتعطينا لمحات عن حياتهم اليومية، معتقداتهم وأفكارهم عن الكون. للأسف كتير من الكتب دي اتحرقت مع وصول الإسبان، لكن اللي نجا منها بيعتبر كنز ثقافي بيساعدنا نفهم أكتر عنهم. حتى الألعاب اللي اخترعوها زي بوك تاك، اللعبة الغريبة اللي كانوا بيلعبوها، لسه بتثير فضول الناس لحد النهاردة. أما عن سكان أمريكا الوسطى الحاليين، فكتير منهم بيعتبروا نفسهم أحفاد للمايا، لسه بيتكلموا لغات المايا، ولحد النهاردة بيمارسوا بعض طقوسهم وتقاليدهم القديمة. القصة الحقيقية للمايا بتقول لنا إن أي حضارة مهما كانت عظيمة ممكن تختفي لو ما واجهتش تحدياتها بالشكل الصح. هل ممكن ده يحصل لنا كمان؟ هل اللي هيجي بعدنا هيقف قدام مدننا وأفكارنا بنفس الحيرة؟ ولحد ما نعرف كل أسرارهم هيظلوا أفضل مثال على عبقرية الإنسان وغموضه. وبكده للأسف نكون وصلنا لنهاية الفيديو. ولو حابين إني أتكلم عن موضوع ياريت تقولولي اقتراحاتكم وأنا هشوفها كلها. وقبل ما نقفل الفيديو، لو استمتعت بالرحلة دي متنساش تدوس زر اللايك وتعمل اشتراك في القناة عشان يوصلك كل جديد